Hello hello قطيطات ديالي، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى تكونوا لاباس واحوالكم طيبة ان شاء الله. هاد الفيديو هذا غادي يكون عبارة على واحد ال vlog وغن partager معكم شنو غادي. المهم بنات، دابا غن partager معكم الميك اب اللي غندير باش غادي نخرج. pour la peau ديالنا ضروري ديري ترطيب عميق للبشره ديالك. المهم ترطبي la peau قبل ما ديري عليها ال fond de teint. انا كنرطب la peau ديالي بهاد نيفيا هادي soft، ها هي هادي، راني partagé تها معكم pas mal de fois، زوينة بزاف، انا كتعجبني. المهم نتوما استعملوا اي crème hydratante كتحتاجوها ولا اللي كيما نقولوا كتوافقكم ديروها. المهم انا كنوريكم غير les étapes و les produits، كل واحد يدير les produits اللي كيجيو معاه. بسم الله، غادي نديرو la crème hydratante. Voilà، بالنسبة les contours des yeux كنديرو شوية وكنحاولوا نديرو عملية الطبطبه. البنات ما كنجروش هكا، non، ضروري ديري عملية الطبطبه لان هاد ال partie هادي très sensible. بنات دابا غادي ندوزو ال foundation. انا كنستعمل حاليا هذا ديال ماك، ها هو la référence ديالو NC 20، NC 20، مزيون بزاف البنات. هذا la couleur ديالي النيشان، حتىش انا نعمل شي foundation اخر باش يجيني مع اللون ديالي. هذا كيجيني هو هذا SPF 15، هادشي اللي عاملين فيه، هادشي اللي كاتبين. المهم مزيون بزاف. Alors نديرو شوية في يدينا، شي غيكفيني. Voilà، المهم كنحطو ال fond de teint بحال هكا. انا هذا كنستخدمو حتى هذا les contours des yeux ك anti-cernes و ك base، يعني قبل ال eye shadow. Voilà les filles، كنحط بحال هكا foundation ديالي بالاصبع ديالي ولا بشي pinceau اللي بغيتو، beauty blender ها هي. كنبداو نعملو عملية الطبطبه كذلك باش ندمجو ال fond de teint في la peau. المهم البنات استعملوا brush ولا beauty blender اللي بغيتو فاش كترتاحوا صافي. انا كن partager معكم ماكياج اللي كندير انا بالطريقة ديالي انا. Voilà، الا كنتي باغا ديري anti-cernes حتى هو ديريه، انا ما غاديش نديرو، غنكتفي فقط بهذا ال fond de teint هذا، بركة عليا. دابا من بعد ما قديت الحجبان ديالي، هانتوما جوج بيهم، قولوا لي كيف جاوكم في les commentaires. المهم حبيبات ديالي ما تنساوش انكم ديروا abonner الا ما كنتوش مشتركين معنا في la chaîne، وكذلك ديروا لي like باش هكا نعرف ان الفيديو عجبكم، كذلك شي commentaire مزيون بحالكم بحال ديما. شكرا بزاف على الحب والتفاعل ديالكم. ما تنساوش ايضا انكم ت partager و la chaîne مع اكبر عدد من البنيتات باش هكا العائلة ديالنا تكبر اكثر، وشكرا بزاف. موراها حبيبه ديالي شنو غديرها؟ تاخدي beauty blender. المهم غنخدم انا بهاد الصغيرة هذه، هاد beauty blender الصغيرة ها هي، ونبداو ن tapoter و داك fond de teint ولا داك l'anti-cernes باش نقينا الحجبان ديالنا. Voilà بحال هكا طبطب. Voilà les filles، بالنسبة لل fond de teint كيشد في يدي وفي ال pinceau، ونديروه ك base هكا في العوينات ديالنا، نديروه ك base. ضروري ديري شي base هكا قبل ما ديري ال fard à paupières باش كيطلع زوين، الا ما درتيهاش غادي يجي خايب، ما غيبانش زوين، les couleurs ديالو ما غيبانوش. ضروري انك ديري la base قبل ما ديري ال fard à paupières. Voilà البنات، وراها كناخذ beauty blender هاد الصغيرة وكندمجو هاد ال foundation ولا l'anti-cernes ولا باش خدمتي في la paupière ديالنا كيف ما كتشوفوا. Voilà les filles، شفتوا؟ دابا يمكن لينا نبداو نديرو ال eye shadow. يلا المهم دابا البنات غندوزو ال eye shadow. المهم انا غنستعمل هاد ال palette هادي، راني déjà partagé تها معكم حتى هي زوينة ديال Essence. Voilà ها هي ديال Essence، les couleurs اللي فيها غزالين هانتوما. Voilà alors بالنسبة la couleur اللي غنخدم بها في الاول وهي هادي، هاد ال orange هذا، ها هو هاد l'orange. وناخدو pinceau يكون فحال هكا البنات، يكون fluffy، كناخدو واحد شوية منه. بسم الله. Voilà les filles، دابا غادي ناخد هاد la couleur ونحاول انني نطبقها على la paupière كاملة. Voilà نحاول انني نطبقها في نفس الوقت ندمج باش هكا ما نتعطلش. كعارفين راني زربانه شوية. Voilà، نحاولوا نخدموا بالطريقة هذه ونحاولوا نخليو واحد l'espace صغير ما بين الحاجب والبلاصه ديال ال eye-shadow. Voilà، هاد l'espace ضروري يبقى ما يتقاسش نهائيا بال fard à paupières. Voilà les filles. Voilà، دابا البنات غادي نخدم بهاد la couleur هذا، ها هو ناخدو منه حتى هو شوية وغادي نقصوه نضربوه كما كتشوفوا وعاد نخدمو به. غادي نجيو لهنايا للوسط في هاد البلاصة هادي، جفن المتحرك وهاد البلاصة اللي فيها الجفن اللي هو ثابت، ونحاول ندمج اللون في الوسط بحال هكا في وسط الكسرة ديال العين. Voilà les filles، بهاد الطريقة هادي حنا كنطبقوا اللون على العين ديالنا، وفي نفس الوقت البنات ضروري تدمجي، راه المكياج هو الدمج. اذا ما دمجتيش ال fard à paupières مزيان ما غاديش يطلع لك زوين. باش يطلع لك زوين ومخدوم مزيان ضروري تدمجي، ضروري ومؤكد. كما قلت لكم الحبيبات ديالي، نتينا كدمجي la couleur ولا ال fard à paupières في العين ديالك، نتينا كتحاولي انك تسحبي لبرا باش العين كتعطيها واحد السحبه وكتجي زوينة، كتجي مخدومة مزيان. المهم البنات دابا شنو غنديرو، غناخدو نفس la couleur اللي خدمنا به في الاول orange، ها هو، وغناخدو pinceau يكون بحال هكا كيف ما كتشوفوا، غناخدو منه شوية عادة كنقصو تحت العين وغنديرو نفس اللون تحت العين هكا. Voilà les filles. كناخدو شي pinceau يكون بحال هكا بحال هكا. Voilà، شفتوا كيفاش داير، ها هو. وغادي نحاولوا ندمجوا هاد la couleur من تحت العين. انا كنغمض عيني باش ما يدخليش في عيني، في نفس الوقت كندمج في خاطري. ها نتوما بحال كتكحلي. غادي ناخذوا واحد la couleur واحدة اخرى. ما يمكنش البنات هاد اللون هذا شحال غزال، ما يمكنش هاد الفضي هذا شحال كيجي غزال، كيجي غزال غزال غزال. غناخذوا منه شوية هاد ال pinceau هذا نيت باش دمجت تحت عيني، ناخذوا منه راه brillant. وغنجيو للقدام ديال العين البنات، المنطقة هادي. Voilà les filles، شفتوا، وغادي نثبتوا اللون بهاد الطريقة. Voilà les filles، كيجي واحد اللون رائع جدا غزال بزاف، كيحلي العين وكيجي المكياج نقي بزاف وغزال البنات. غير في هاد المنطقة الامامية فقط هنايا البنات، شفتوا غير في هاد الامامي ديال العين هنا، شفتوا انا كنخدم غير في هاد الجفن المتحرك في القدام، كنحاول نوصل اني فقط نضرب غير حتى هنا في نص العين، ما كنفوتش. نخدم بهاد الايلاينر هذا، خدموا باي ايلاينر عندكم. هذا انا déjà بارطاجيتو معكم، سميتو Color Me، كنت خديتو من مينيسو، مزيون. ها نتوما شوفوا كيفاش رقيق. المهم نتوما خدموا باي ايلاينر. حاجة غنديرها وهي انني كنرسم المدمع ديال العين، كنجيو بحال هكا. المهم البنات كنتو كتشوفوني كنشوف هنا حيت عندي مراية هنا. المهم كنحاولوا من الداخل نجيو بحال هكا غير بشوية. Voilà غير بشوية هاد الخط ديال الرموش، وموراها كنجيو كنرسموا المدمع ديالنا. بسم الله. Voilà les filles. Voilà كنحاول ندخل شي شوية هنايا فهاد الجليده هادي هنايا، واحد الخطيط بحال هكا من القنت العين حنا طالعين الشكل هذا، موراها كنجيو بحال هكا. كنتمنى انه يكون واضح معكم. موراها كنعمر الفراغ اللي عندي هنايا، كنعمروه باش غيبان لينا الايلاينر كيفاش جاي. Voilà les filles. Voilà بنات كما كتشوفوا كنحاولوا نرسموا غير في هاد القنيت هذا، من بعد كنسحبوا شوية بحال هكا. الا كنتو كتبغيو ترسموه حتى من هنا من الفوق، المهم نتوما بالاختيار ديالكم. انا فقط كنطلع غير لهاد البلاصه، صافي هكا كيعجبني، كيجيني زوين. وكنزيد هاد البلاصة هادي، voilà. شفتوا البنات؟ ساهل بزاف الايلاينر، خصكم ما تخافوش منه وما تخافوش انكم تغلطوا. مع المدة مع الممارسة كتوليو تعرفوا ترسموه نيشان، كتعرفوا كتحفظوا العين ديالكم كيفاش كيجي عليها الايلاينر. voilà بنات، دابا غادي ناخذ الكحول. انا غادي نكحل بهذا ديال كيكو، راني بارطاجيتو معكم البنات كنظن في ال vlog ديال العيد. المهم غزال هاد الكيكو هذا، هاد الكحول زوين بزاف. la référence ديالو 0101. voilà، donc دابا غناخدو الكحول ديالنا وغادي نكحلو عينينا من الداخل. تقدروا تخليو ماكياج هكا، انا كنبغي نكحل عيني من الداخل. بسم الله. كنوصل حتى لهنا البنات، شفتوا؟ شفتوا الكحل ديالو كيفاش داير؟ هانتوما البنات شوفوا الفرق السالعين كما كتشوفوا. المهم بنات دابا شنو غديروا؟ غتاخذوا واحد ال pinceau بحال هكا كما كتشوفوا، وغنبداو نستومبيو الكحول من التحت. voilà غير بشوية، تاخذ شوية نقصو ومن بعد نستومبيو من التحت. voilà les filles، شفتوا؟ كنتمنى ان الميك اب يعجبكم، كيجي زوين بزاف هذا الميك اب البنات. شوفوا البنات دابا غنديرو ماسكارا. بالنسبة للماسكارا اللي غنستعمل انا دابا هي هذه ديال مايبيلين نيويورك، راني déjà بارطاجيتها معكم. voilà ها هي. بسم الله. غنبدا ندير ماسكارا وانا كنرمش عليها بهاد الطريقة. voilà les filles. voilà شفتوا؟ voilà صيب العوينة الاخرى. بسم الله. هكا كنقيس هاد يعني داك ال pointe ديال الرمش من تحت هكا. voilà les filles، شوفوا مكياج البنات كيفاش جا. voilà الحبيبات ديالي كيف ما كتشوفوا هنايا صيبت ال fard à joues واحد اللوين خوخي، وكذلك صوبت ال highlighter وال rouge à lèvres. كيف ما كتشوفوا معايا جا زوين بزاف. الا بغيتو الطريقة بالتفصيل قولوها لي. alors les filles دابا غنصيب شعري دغيا دغيا، ندير له شوية plaque. المهم بسم الله، غير غنزرب عليه وصافي. voilà ثاني بسم الله. احسن حاجة البنات انكم قبل ما تصايبوا شعركم ضروري ديروا شي protection من الحرارة، شي واقي من الحرارة ديال les plaques باش هكا تحميو الزغبه ديالكم. المهم انا ال plaque اللي عندي كنخدم به انا هذا. شوفوا البخار كيخدم بالماء، ها هو البخار، شفتوا؟ ها هو البخار كيبان لكم. زوين بزاف البنات، غزال رائع. الا جبرتوه خذوه. كاين عند صحاب المكياج، كاين الناس اللي كيبيعوه في les sites، راه موجود. غير هو خصكم تاخذوا les professionnels، هذا الاصلي، ماشي حاولوا انكم تاخذوا الاصلي ماشي l'imitation. عرفوا ما عند من تشريوه. Voilà les filles، قلت لكم غير غنزرب عليه وصافي. Voilà، المهم نكملوا ونرجع لكم. Voilà les filles، انا صوبت شعري دغيا دغيا. المهم غادي نخليه مطلوق simple. هما نتوما شوفوا شتي كيفاش جا. Voilà les filles، voilà. يلا دابا غنوريكم le look final. The eyes behind my stone. المهم حبيبات ديالي، كيف ما كتشوفوا معايا هنايا مشينا لواحد المعرض اللي كاين في مدينة صفرو بمناسبة الذكرى 100 لمهرجان حب الملوك. وهنايا كذلك صورت لكم هاد l'archive هذا اللي فيه ملكة جمال حب الملوك، في واحد السنوات اللي هي قديمة جدا. المهم كيف ما كتشوفوا اللباس المغربي والتكشيطه المغربية والقفطان المغربي والحولي المغربي يزين كما كنقولوا هاد المهرجان ويزين ملكة الجمال. شوفوا كيفاش كان داكشي، كاين اختلاف بصراحة، كاين اختلاف، لكن بصراحة هاد المهرجان كيبقى دائما عنده واحد الحلاوة بوحدة، واحد الجمالية خاصة، واحد الرونق للمدينة رائع جدا. المهم حبيبات ديالي، هنا كذلك صورت لكم هادشي، هاد المنتجات اللي كانوا في المعرض والتعاونيات والناس اللي عندهم الصناعة التقليدية. داكشي زوين بزاف ما شاء الله وغزال، والصناعة التقليدية المغربية الغنية عن التعريف كيف ما كتشوفوا اكثر من رائعة. غزالة بزاف البنات. انا كنبغي بحال هادشي هذا، الفخار، الطين، الخشب، هادشي باش كيعملوا هاد الاواني الجميلة الرائعة، صراحة شي حاجة top. شوفوا تبارك الله المعينات شحال زوينين غزالين، تستعمليهم décoration، تستعمليهم في الطبخ فاش ما كان. المهم البنات شوفوا كذلك هاد الاواني، شوفوا كذلك هاد السليج وهاد الفسيفساء المغربي ما شاء الله، والنافورات حتى هما زوينين بزاف البنات اللي كيداروا في الرياضات وفي الناس اللي كيعملوا داكشي بلدي، les restaurants اللي كيكونوا بلديين، les hôtels، فكيستعملوا بحال هاد المسائل كيعطيو واحد الجمالية اكثر. وكذلك حبيبات ديالي غادي نوريكم هنايا القفيطنات اللي دايرين. هاد القفيطن هذا على شكل drapeau ديال المغرب، زوين بزاف ما شاء الله، زوين رائع جدا. شوفوا البنات هادشي شحال غزال ما شاء الله. المهم البنات كيف ما كتشوفوا معايا مهرجان زوين وكيهبطوا ليه بزاف ديال الناس، و اغلبية الناس من جميع انحاء المغرب كيجيو كيزوروا هذا المهرجان، وحنا كذلك كنجيو كنشوفوا هادشي هذا. التعاونيات كذلك، وهادشي اللباس ديال الناس الاطلس. مهم البنات، راه الفيديو كيوضح نفسه، نخليكم مع هاد اللقطات ونعاودو نتلاقاو. حبيبات ديالي، ال vlog ديال اليوم كان هو هذا، نتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم. كذلك الا عجبكم هذا النوع ديال الفيديوهات قولوها ليا في les commentaires، وما تنساوش انكم تبارطاجيو la chaîne ديالنا مع اكبر عدد من البنوتات باش هكا la chaîne ديالنا تكبر اكثر وعائلتنا تكبر اكثر. شكرا بزاف وبسلامه عليكم.